دموع الليل لن يسألوك ماذا يبكيك، لن يعير دمعك المسكوب احتمام، لن تمس نظرة حزنك شقا في قلوبهم المتحجرة الصدئة، فقط لأنك أسود، فهذا اللون يرتبط في أسحانهم بالحزن. إذن لا بأس إذا رأوك تتألم، تحترق، تفقد براءتك، فدموعك عندهم بعض ملح وماء، ودموعك فينا انحزام وانكسار، واختلال في موازين الحياة. يا إلهي، حين تكسو الطفولة حموم الحياة باكرة، يا إلهي، حين لا تستطيع الإنسانية منحك لمسة مواساة على شعر رأسك المتسق بسببه، يا إلهي، حين تموت البسمة في شفاهك المتشقق عطشا وجوعا، يا إلهي، حين لا يستطيعون منحك لعبة تلح بها بعد أن حرقوا قريتك الوادعة، قتلوا شاتك الصغيرة التي كنت تلحو وتتسابق معها. هل يا ترى حرق أمك ذاقلها؟ هل ساق بقرتك التي تمدك بالرواء؟ هل ساق أختك الكبيرة التي ترعاك لتخدم مصالحهم الشخصية واختال عذريتها؟ لا قريب في ذلك، ذاك ديدنتهم، تلك غريزتهم، وأد البراءة، دحس الآمال، استعباد اللون الأسود. يا ترى كيف تتثنى لك الحياة، وكيف يمكننا العيش دون أن نمد لك يد العون، وكيف سيعاقبهم الله؟ بقلم الكاتبة منى سبت، بصوت شرحبيل عمر كوني.